يا صباح الخير، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. النهارده هنبدأ يوم جديد تاني من تحدي ال100 يوم بتاعنا لخسارة الوزن. يا ريت بس لو انتوا تعرفوا حد عايز برضو يخسر وزنه تقولوا له وتشيروا وتعملوا لايك، علشان كل ما نبقى عدد كبير بنشجع بعض كل ما كان هيكون احسن. وخصوصا كمان لو في حد مثلا واحدة صاحبتك او حد وبينك وبينها يكون التحدي لحد انت يعني عارفاه شخصيا، فالحماس بيكون اكتر وبنشجع بعض اكتر. اول حاجه طبعا احنا صايمين زي ما قلنا. انا عن نفسي انا هقول اليوميات بتاعتي، يعني ايه اللي كلت طول اليوم. انا كنت صايمه من الساعه 12 بالليل، ودلوقتي كده الساعه 2 الا ربع الظهر. هبتدي اعمل اول وجبه، فقلت كده اقطع فلفل الوان وفلفل حار وهعمل بيض. والنهارده كده قررت ان انا هشيل النشويات من وجبه الفطار. طبعا انا هقول لكم على نظام، بس ان شاء الله يعني هحاول ابداه من اول الاسبوع وهقول لكم عليه بالتفصيل. لكن انا النهارده كده قررت ان انا مش هاخد عيش في وجبه الفطار. انا طبعا مش هاخد الفلفل كله لان الفلفل كتير، انا بس خدت حته صغيره من الفلفل الاصفر وحته صغيره من فلفل احمر، وكمان معايا حته من الفلفل الحراق حسب الرغبه. يعني الخضار ده كله بيكون حسب الرغبه. قطعت كمان معاهم طماطمايه وسبتها تدبل، وبعد ما دبلت نزلت عليها باتنين من البيض، وخدت معاه كوبايه نسكافيه كده بلبن. ما بحطش ميه على فكره، هي لبن، عشان كده انا مش ماليه المج لاخره لان المج ده كبير. وكمان اخدت معاهم شويه من الخيار و3 من الزيتون. طبعا الزيتون مهم جدا، بحاول ادخله معايا لان هو دهون صحيه، يعني بيساعدني ان انا اشبع. وكمان شلت العيش زي ما انتوا شايفين. الوجبه دي هتشبع جدا لوقت طويل. انتوا حابين تضيفوا عيش مفيش مشاكل، لكن انا بعمل يعني ايه تغيير لنظام الجسم بتاعي. بعد كده لما جيت اخد سناك، طبعا القهوه معايا اساسي، انا لازم اشرب قهوه كل يوم. فقطعت معاها كده دي كانتالوب. انا خدت نصها بس، هي سمره متوسطه يعني مش صغيره ومش كبيره. خدت نص واحده بس قطعتها مكعبات كده، وبعد كده شربت معاها القهوه. دلوقتي هنحضر الغدا. انا مش هحضره كله معاكم، هوريكم بس طريقه. ده بتنجان مخلل، ممكن ما نحطش عليه تتبيل، يعني يبقى كأنه بس بتنجان مقلي. حلو قوي ومن غير زيت ولذيذ، بيشبع قوي ومفيد، وكمان يعني كتغيير. قطعت بتنجانيه كده وهقطعها شرايح مش رفيعه قوي عشان ما تتحرقش، لان احنا مش هنقليه في الزيت. وهتشوفوا هنعمل فيه ايه. طبعا بيبقى حلو قوي جنب اي اكل باخده، ممكن نحط عليه طحينه كمان. بعد ما بقطعها كده بجيب حاجه تكون ما بتلزقش. لو حاجه بتلزق بحط عليها ورقه زبده، هرص فيها البتنجان بتاعي، واحط عليه بقى شويه بهارات كده اللي انا عايزاها، ملح وفلفل وكمون، حبه شطه، حبه بابريكا، توم باودر، اللي انتوا عايزينه. وعليها معلقه صغيره من الزيت. طيب انا المفروض احط زيت زيتون، انا ما عنديش زيت زيتون عادي، استخدمت زيت عادي، زيت ذره عادي. وهقلبه كده وهدخله فرن متسخن. بعد كده بيخرج بالشكل ده وبيبقى مستوي جدا وطري، عشان كده انا بقطعه شرايح تخينه عشان ما يعني ما يتحرقش مني. وعايزين ناكله كده عادي، عايزين نعمل زي ما انا عملت. انا حطيت معلقه فلفل احمر اللي هو هريسه الشطه دي، معلهاش توم، وعصرت عليها ليمون ونقطتين خل. طبعا ما حطيتش ملح ولا حاجه لان هو فيه البهارات بتاعته. اذا انتوا وما حطيتش توم صراحه، ما بحبش طعم التوم فيه. لو انتوا حابين طبعا تضيفوا توم، يعني كل الحاجات دي عادي مسموح بيها، ويبقى صحي جدا يتاكل جنب الاكل. ودي كانت وجبه الغدا بتاعي. دول 8 معالق من المكرونه الاسباجيتي مسلوقه، وعليها معلقه من صوص الصلصه. الصلصه دي على فكره يعني ببصل وثوم، وحطيت عليهم عصير الطماطم. وكل اللي فيها يعني كان لكل الكميه، طبعا مش للكميه دي بس، هي معلقه زيت صغيره. والمكرونه مسلوقه عادي. وده سجق شويته في الجريل كده، ما ضفتش اي حاجه، انا سخنت الجريل كويس. والسجق نزل الدهون بتاعته، ما حطيتش عليه اي حاجه خالص. وخدت طبعا من البتنجان ده، تقدروا تاخدوا سلطه، يعني اللي انتوا حابينه تقدروا تاخدوه. انا طبعا زي ما انتوا شايفين مكبره شويه في الكميات لان احنا لسه في الاول، يعني واخده 8 معالق. انا في العادي كنت باخد 6 و4، بس انا بصراحه الفتره دي لسه يعني بحاول ابتدي من الاول، فخلي الموضوع يعني معتدل. العشاء بقى كان طبق من الفشار. كان انا طبعا هنا ما عرفتش اصوره فصورت لكم حبوب الفشار بس. طبق صغير مش كبير. انا كنت هاخد معاه ثمره مانجا عشان كنت جعانه، فشربت ميه كتير قوي، فبصراحه ما قدرتش اخد ثمره المانجا، فاخدت الفشار بس. فطبعا انا عايزه انصحكم برضو بشرب الميه كتير، وان انتم لو جعانين حاولوا ان انتم تشربوا ميه. يعني انا فعلا كنت مطلعه المانجا وما اكلتهاش، دخلتها التلاجة تاني لاني شربت ميه كتير. فانتوا كل ما تكونوا جعانين حاولوا ان تشربوا كميه ميه كفايه وعلى مدار اليوم. وده كان اليوم بتاعي، كان يوم بسيط قوي. سجلت يعني كل حاجه فيه. انا يعني باكل وبعمل بعد كده الصوت على الفيديو بعد ما بخلص اليوم كله، علشان لو في اي حاجه انا اكلتها مثلا ما صورتهاش او كده اقول لكم برضو عليها، عشان يكون اليوم بالظبط.
بس كده ده كان اليوم بتاعي، يا رب يكون عجبكم، يا رب تكونوا بتستفيدوا من اليوميات ديت. وان شاء الله هينزل نظام جديد خالص، نظام مختلف انا ما نزلتوش قبل كده، بس هيعجبكم جدا وسهل في التطبيق. بس كده ده الفيديو بتاعي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك وتشتركوا في القناه لو اول مره بتشوفوني.